السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام ريان الرزوية. اليوم عندنا حاجة جديدة اللي غادي نديروها بيسكو راه الموسم تاع لي طوماط تاع الطماطم وراهي بزاف، واللي بغى يشريها يروح لمجية الطريق اللي تاع مستغالي مكشي، راهم يبيعوها غير رخيصة بالشكاير، يشري ويبروفيتي هكا باش من تغلى يجبدها من الكونجيلاتور ويستعملها للاطباق تاعه وتجي ولا اروع. تجي باغ اكزومبل تبغي ديري بيتزا، باغ اكزومبل تبغي ديري بيها صوص طوماط ولا تجي رائعه. واش عندي هنا؟ عندي طماطم اللي كيكون عندك ان بون كونتيتي، كيكون عندك نقولوا قد 10 كيلو 10 كيلو، الكميه اللي تحبي ديريها نتيا. دروك عندي هنا الطماطم اللي غسلتها كما راكم تشوفوا، راني طيبت لها الراس تاعها، هذا نقيها مليح. ثاني هذا اللي مرو تنقيها، واش عادي تقسميها على 2، تحطيها في القدره والكسكاس تفور كيما هكا كيما راكم تشوفوا. ديري لها كيما باغ اكزومبل ديرها في الكسكاس تفور كيما نقول لكم. دوك تفور كي تفور تغلقي عليها بالخطا كيما هكا، تغلقي عليها بالخطا وتخليها تفور، ما تحليهاش ماذا بكم تخلو غير هكا شويه باش تسهل لكم في التقشير. ودروك هي عادي نديرها تفور، ومن بعد نوري لكم المراحل التاليه اللي عادي نديرو كونسونطري دو طوماط. دروك تبدا هي دروك واش دير، دروك تبدا القشره طير لها غير لوحدها، ومن بعد نبدو نخدمو في الكونسونطري دو طوماط تاعنا. في الكونسونطري دو طوماط كما قلت لكم تنقوها، تقلعوا لها غير هذا الفوقاني وديروها تفور، ومن بعد نوريكم لي زيتاب الاخرين. ملاحظه صغيره نسيت باش نقولها لكم، اللي نقولها لكم، الطماطم اللي تستعمليها ماليقش تكون خضره كيما هاك، ماليقش تكون خضره، ما راهي ما تخرجلكش الكونسونطري تاعك، ما يخرجلكش بنين، راهي ما تخرجلكش عادي، تخرجلك غير ميها وما تخرجلكش بنينه. انا راني قلعتهم، شوفوا راني سيباريت الطماطم اللي ما نقدرش نديرها، راني قلعتها على جهه كما راكم تشوفوا. هيا لا خضره قاصحه بزاف، قاصحه تجي الي دور قاصحه، الوغ قلعتها دو كوتي كيما هذه هذه عادي نديرها. شوفوا كيما راكم تشوفوا اللي قد تكون طريه كيما هاك، تكون طريه باش تجيكم لو كونسونطري تاعكم، المركز الطماطم تاعكم باش يجيكم شباب كيما قلت لكم. هيا لا شوفوا راني عمرت هنا الكسكاس تاعي. دروك واش غادي ندير له؟ هذوك غادي يهبط، غادي كاع يهبط، اللي تغلقي عليه بالخطا باش الماء هذاك تاعه. شوفوا هو واش غادي يصرى دروك، نفهمكم. دروك هذا غادي يهبط، علاه يهبط؟ دروك الماء اللي في الطماطم غادي يهبط تحت في القدره، وعادي تبقى غير اللحمه، وعادي القشره هذه الفوقانيه عادي اسو ديطاش فاسيلمون، عادي تتقشر وحدها وتبقى غير اللحمه. وهذيك اللحمه اللي تبقى هي اللي عادي نميكسيها، وعادي ندير لها واحد كيما نقولوا حنايا ديزاستوس، كاين واحد الحفايس اللي عادي ديرهم اللي باش تقعد اطول مده. تقدري باغ اكزومبل لو بول تخليه حتى لتحت، نقولوا اون سيمين ما يصرى له والو، بصح فوق اون سيمين اللي قد تحتفظي به في الكونجيلاتور. نتمنى نكون واضحه. ما تقدريش تحتفظي بالكونسونطري طوماط تاعك تحت في الفريجيدير فوق سيمانه هكا ولا 4 ايام ولا 5 ايام، ليق تخليها في الكونجيلاتور، وكي تبغي تستعمليها تجبدي
تجبدي نقولوا لا ما كانش عندك انتيا لي بوكال هادوك، لي بوكال معليش تقضبي لي ساشي تاع البلاستيك، لي ساشي تاع البلاستيك هادوك تاع الكونجيلاسيون، تقضبي تعمري لا كونتيتي اللي عادي تستعمليها نتيا، وتست فيهم كاع في اون بواط كيما هاك، ودسي في الكونجيلاتور. وقت الصح تبغي تسحقي ما يكونش عندك دراهم تشري طماطم ولا طيحي اون بان، ولا تجبدي من هذيك اللي راكي مكونسونطريتها وراكي تخدمي بها اللي حبيتي. تبغي ديريها صوص طوماط، نقولوا صوص طوماط، تبغي باغ اكزومبل ديري بها البيتزا، تبغي باغ اكزومبل ديري بها مرقه، تبغي هي تجي في كل شيء، تجي روعه، خيم الكونسونطري هذاك اللي ينباع في المحلات، وخيم تجي ولا اروع. بون انا نخليكم دروك قارح حتى كي تفورلي، وكما قلت لكم عادي تبقى غير اللحمه، باسكو هذاك لافابور او السخانه هي اللي عادي تشعل الطماطم تولي تقطر من الماء تاعها يهود، وتقعد غير اللحمه. ومن بعد نوريلكم. ودروك كما راكم تشوفوا ها راه فار، وشوفوا كي ولا كيما نقولوا قلالت كانت شفتي معمره حتى الفوق بسي باش بلحت الغطاء. ودروك شوفوا الماء هذاك، شوفوا كاع راه في القدر هنا. فوالا دروك واش غادي ندير، عادي تجمي هنا تقشريها كيما هاك سخونه شويه. دروك تشوفوا دوك تتقشر فاسيلمون، تقشر فاسيلمون. هاهي اللي تقشرت لي. هذاك القشور مازال فيهم هنا كي شغل اللحم، ردهم هنا. عندكم لومبارا دو شوا، تبو تجمو باغ اكزومبل تقلعوا لهم غير القشره كيما هاك، كيما هكذا، وتميكسوهم مليح كي شغل يولي كيما الكونسونطري هذاك. ولا ترفدو باغ اكزومبل المغرف هاك، تحطيه هنا وترابيه كيما هكا. ديري غير بشويه، وتبدين ترابي فيه ويهود كاع هذاك الجو تاعه هنا. دوك انا واش غادي ندير، عادي نبدا نقي فيه كيما راكم تشوفوا، وعادي نرحيه كاع، نرحيه ومن بعد نوريكم كيفاه نكملوا لا كونسونطري طوماط. ودروا كيما راكم تشوفوا راني كاع قشرتها من هذيك القشره، وهذيك القشره زدت ربيتها. شوفوا هيا لا. دوك شات غادي ندير، غادي نميكسيها كاع. واش نزيد نضيف لها، غادي نضيف لها ديري واحد 4 مغارف كبار تاع زيت، 4 مغارف كبار تاع زيت. هذا غادي يزيد يحميها ويعطيها كذلك لمعان في واش غادي نزيد لها كذلك، غادي نزيد لها كونسونطري دو طوماط دو بريفيرونس تكون بون كاليتي. هذه شويه غاليه على الاخرى بصح مليحه، شوفوا تجي عندها اون بون تيكستور قاوم. بون نزيدو واحد 2 كويير، 2 مغارف كبار. فوالا نزيدو 2 مغارف كبار. واش غادي يزيد كذلك، غادي نزيد واحد قرصه تاع ملح. غادي ندير هكا غير شويه تاع الملح، ما لقش تملحوه باسكو من بعد تبغوا ديروا في المرق ولا ديروه صوص ولا تبغوا تزيدوا له من بعد. المهم ديري واحد قريصه هكا كبيره شويه تاع ملح. دروك عاد دير هادو كاع رابيهم. نسيت باش نذكر لكم، اذا ما كانش عندكم لو ميكسور هذا معليش رابوها غير بالرحايه هذيك تاع الاخر، هذا الرحايه رحوا بها غير هذه وخلاص، وديروها نورمال عادي تجيكم تاني. ودروك شوفوا كيفاه جاتنا، شوفوا اللي تصفوها مليح من هذاك الماء باش تجيكم هكا ملحمه وتجيكم جامده هكا. ما تخلوش الماء
تاعها، ما تزيدوا لها لا ماء لا والو، ديروا لها. ودروك عادي كي تزيد تغلى، دروك راني كيما راكم تشوفوا راني درتها فوق النار، وساعه ساعه حركيها. راني درت لها الزيت يساعدها تاني باش تزيد تتحمر مليح. وكونسونطري دو طوماط كيما تعرفوا مادامها طيب، مادامها تعطي اللون، وهي فيها محافظ للمواد، هي تزيد تعطيها كيما نقولوا ان لونغ ديوري. تزيد تعطيها هذيك الماده هذيك اللي تحافظ على الطوماطيس تاعنا. دروك كيما راكم تشوفوا غادي نخليها تغلي مليح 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 مليح، ومن بعد غادي نطفي عليها ونعمرها في لي بوكال ولا في لي ساشي بصح، ونخلوها تبرد حتى كي تبرد كومبليتوم. ودروا كيما راكم تشوفوها راني نخليها تغلي. ملاحظه صغيره، مالكش تغلقوا عليها بالخطا، ما تغلقوش عليها، خاطر شكون تغلقوا عليها عادي يدير لكم هنا الماء، الغطاء هذاك يدير لكم الماء، واللي الماء هنا داخل في لاصوص تاعكم. الوغ ما تعاودوش ما تغطوهاش، تخلوها هكا حتى تنشف، تزيد تنشف من هذاك الماء اللي فيها. كيما راكم تشوفوا راهي بدات تزعط لي هنا فوق الكازيتو، راهي تشوفوا راهي تزعط. الوغ شي غادي ندير، غادي نقص لها شويه، غادي نقص لها باش ما توليش تزعط لنا هنايا فوق الغاز تاعي. الوغ غادي نقص لها شويه ونخليها تكتك حتى تزيد تنشف من هذاك الماء تاعها. كيما راكم تشوفوا هيا لا كونسونطري دو طوماط تاعنا راهي جاهزه. شوفوا كي عقادت. دروك واش غادي ندير، ولات بليس راهي حمرا غير ما مش عارف كيفاه لا كولور هنا في البورطاب ما تبان مليحه، بصح انا عندي هنا راهي تري خوش حمر. دروك واش عادي عندكم، دروك هنايا دي بوكال، لا بغيتو ديروها في لي بوكال كيما هذا ولا واحد اخرين نابورت اللي عندكم، لي بوكال حتى تاع المايونيز هذوك اللي عندكم تاني ينفعوا. وعندي هنا ساشي من هادو، باغ اكزومبل تعمروا لا كونتيتي اللي عادي تستعملوها، اللي تحبوا تستعملوها باغ اكزومبل تعمروها، ومن بعد تديروها في الكونجيلاتور. دونك كما تشوفوا راني نعمر هنا في لو بوكال تاعي. اللي عنده لي بوكال يدير في لي بوكال، واللي ما عندهش لي بوكال معليش يدير غير في لي ساشي. هنا راني مسهلت لكم كل شيء، حاجه ما صعيبه. هاولي دروك هادي غادي يبرد شويه وندخله في الكونجيلاتور. وهنا عندي دي ساشي اللي عادي نعمرهم هاك فوالا. وما تبغي تستعملي تجبدي باغ اكزومبل لا كونتيتي اللي راكي باغيتها ساشي ديكونجيليه كيما هاك، وتقفليه تقفليه في تبلعيه. درك راني بيد وحده تبلعيه وديريه فيه هكا في بواطه هكا بلاستيك، ولا تحطيه في الكونجيلاتور. وقت اللي تبغي تستعمليه ديكونجليه وتخليه لتحت، ساعه تجبدي بالمغرف وديري. الا بغيتي ديري بيتزا تجبدي ديري بيتزا بيه، وما تضلي طيبي في لاصوص ما والو. التو فاسيلي تو غالاش لاطاش، غادي تسهلي على روحك المهمه، تجبدي غير كيما هاك وراكي درتي البيتزا تاعك فوالا. هذا دروك راني كملنا الفيديو تاع الكونسونطري دو طوماط. اللي عجبتكم الفيديو حباباتي خواتي ما تنسوش تابونوا معنا وديروا لنا البارطاج باش تعم الفائده على الجميع. ولا ما كنتيش ابوني وضغطي على الجرس باش يوصلك كاع الجديد تاعي اللي نرسله. ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لنا لي جيم لايك، ونقول لكم مع السلامه والى اللقاء بروشا فيديو ان شاء الله. مع السلامه، تهلاو في روحتكم.